في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا بقلوب جاءتنا في اللهم صل وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم اللهم تسليما كثيرا. أسعد الله مساءكم بالمسرات والخيرات، وأدام الله على بلادنا أمنها وإيمانها وسلامتها وإسلامها، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وحدة التوعية الفكرية بجامعة الملك خالد ترحب بالحضور الكريم أجمل ترحيب، فحياكم الله وبياكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. في ظل توجيهات معالي مدير جامعة الملك خالد الأستاذ الدكتور فالح بن رجا الله السلمي، جاءت مشاركة وحدة التوعية الفكرية بالجامعة في خيمة أبها، وكان ضمن فعاليات مشاركة الوحدة هذه الأمسية الثقافية التي كانت بعنوان الأمن الفكري، أهميته ومجالاته ودور المؤسسات الاجتماعية في حفظه. يشاركني في هذه الندوة فضيلة الشيخ الأستاذ الدكتور يحيى بن عبد الله البكري، أستاذ السنة بجامعة الملك خالد والمشرف على وحدة التوعية الفكرية بالجامعة. الأستاذ الدكتور يحيى بن عبد الله البكري له العديد من الإسهامات الدعوية والتوعوية للشباب ولجميع فئات المجتمع ضمن أنشطة الجامعة وضمن أنشطة فرع وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير، وضمن أنشطة وزارة الداخلية في توعية الشباب وتحصينهم من الجماعات المتطرفة والفكر المتطرف. يشاركني كذلك سعادة الأستاذ الدكتور صالح بن علي أبو عراد، أستاذ أصول التربية الإسلامية بكلية التربية بجامعة الملك خالد. هذه القامة التربوية المعروفة له العديد من الإسهامات التربوية والثقافية على المستوى المحلي والإقليمي والدولي، له العديد من المطبوعات والمنشورات والمشاركات التوعوية. فأدعوكم جميعا للترحيب بضيوفي الكرام. مما لا شك فيه أحبتي وإخواني أن الإسلام عني عناية فائقة بالأمن، فجعله من ضرورة من ضروريات الحياة السعيدة للفرد والمجتمع. ولذا جاءت دعوة خليل الرحمن إبراهيم عليه وعلى نبينا أفضل صلاة وأزكى سلام بقوله: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ابن كثير رحمه الله تعالى: وإنما قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا أي من الخوف لا يرعب أهله، وقد فعل الله ذلك شرعا وقدرا. ومن أجل أوجه الأمن التي ينبغي العناية بها الأمن الفكري، لما له من دور بارز في حفظ مقدرات وممتلكات المجتمع، وفي حفظ مقدرات وممتلكات المجتمع المتمثلة في شبابه، وفي أغلى ما يملك هو الفكر والعقل. نبتدئ هذه الأمسية بتعريف موجز لمفهوم الأمن الفكري مع فضيلة الشيخ الأستاذ الدكتور يحيى بن عبد الله البكري، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد
وعلى آله وصحبه والتابعين، أما بعد، فحياكم الله جميعا إلى هذه الندوة المباركة التي نتحدث فيها عن شأن مهم يهم جميع أفراد المجتمع، ألا وهو الأمن الفكري، وهو من المصطلحات الحادثة التي انتشرت في الآونة الأخيرة وأصبحت مثاراً للاختلاف ووجهات النظر بين الباحثين والمحققين والمحررين. وبين يدي هذه الندوة نتحدث عن تعريف الأمن على وجه العموم، ومفهوم الأمن الفكري كمفهوم مركب. فالأمن هو الطمأنينة، وهو ضد الخوف، هذا في أصل اللغة. قال الجرجاني، وهو أحد علماء اللغة، في كتابه التعريفات: هو عدم توقع مكروه في الزمن الآتي. فكل من لم يتوقع مكروه في الزمن الآتي، أي في مستقبل الأيام، فهو آمن. ويمكن تعريف الأمن بالنظر إلى مقاصد الشرع بأنه الحال التي يكون فيها الإنسان مطمئناً في نفسه، مستقراً في وطنه، سالماً من المؤثرات على دينه أو عقله أو عرضه أو ماله. وهذا ما يعرف لدينا في الشريعة بالضرورات الخمس. فإذا اختلت أي ضرورة من هذه الضرورات وتأثرت، فإن الأمن ينعدم بشقيه، سواء كان الأمن الروحي المعنوي أو الأمن في مجتمعه أو في حياته. ولو ضربنا مثالا على الدين، فإن أمن الدين سلامته من البدع ومن الخرافات ومن الأفكار المنحرفة. وهذه البلاد قد سلمها الله عز وجل من البدع بعقيدتها السليمة السلفية الصحيحة التي قام عليها إمام الدعوة محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، فسلمت للناس عقائدهم من البدع والخرافات والشرك والشبهات. فهذا المجتمع بحمد الله عز وجل مجتمعا آمنا مطمئنا دينيا، ليس عند الإنسان شك في دينه أنه على الحق، وأن منتهاه بإذن الله عز وجل إذا أخلص في عبادته لربه دخول الجنة، بخلاف غيرنا من بلاد المسلمين التي حصل فيها اختراق للأمن الديني بانتشار البدع والشركيات والخرافات. ولكن للأسف في الآونة الأخيرة تأثر فئة من الشباب في أمنهم الديني من خلال الانحرافات الفكرية وظهور الجماعات والتنظيمات الإرهابية التي غلت في فهم الدين وتنطعت فيه وخرجت عن الجماعة وخرجت على ولي الأمر وحاربت معتقد هذه البلاد المباركة. لعلي الآن أنتقل إلى تعريف الأمن الفكري مركباً بعد أن أعطي إيضاح على الفكر. الفكر هو إعمال الخاطر في شيء ما. إذا أعملت خاطرك وذهنك في شيء ما فأنت تفكر، هذا الفكر. وفي الاصطلاح الفكر هو ما تختزنه الذاكرة، ذاكرة الإنسان، من ثقافات وقيم ومبادئ أخلاقية تأثر بها في بيئته، أو من خلال نظره في الواقع، أو من خلال دينه ومعتقداته. فهذا هو الفكر من ناحية الاصطلاح. مع التركيب، الأمن الفكري هو سلامة
النظر الذهني والتدبر العقلي، سلامة النظر الذهني والتدبر العقلي للوصول إلى النتائج الصحيحة بلا إفراط ولا تفريط. هذا هو تعريف الأمن الفكري المركب، أن يكون ذهن الإنسان سالما إذا فكر، عقله سليما إذا تدبر، حتى ينتج له من هذا الفكر والتدبر نتيجة صحيحة يبني عليها حياته ويبني عليها مستقبله ويبني عليها واقعه. إذا حصل خلل في التفكير كانت النتيجة إما غلو وتطرف وتنطع، وهذا ما حصل لفئات من الشباب عندما نظروا في نصوص الشرع بانعزال عن العلماء، فحصل لهم أن كانت المقدمة فاسدة فظهرت النتيجة فاسدة، وكان الواقع الذي وصلوا إليه واقعا مرا مخزيا، حتى أصبحوا شرار الخلق والخليقة. قد ذمهم النبي صلى الله عليه وسلم وتوعدهم أنه لو أدركهم ليقتلنهم قتل عاد. فقال صلى الله عليه وسلم في حديث أبي هريرة: لئن أدركتهم لأقتلنهم قتل عاد. قال الإمام ابن تيمية: أراد بذلك استئصالهم. من هم هؤلاء الفئة؟ هم فئة حدثاء الأسنان، وردت صفاتهم في كلام النبي صلى الله عليه وسلم: سفهاء الأحلام، يعني ما عندهم عقول، يعملون تصرفات ما يمكن أن يقرها أي عاقل. يقولون من خير كلام البرية، يعني كلامهم في الدين ووعظ الناس والاهتمام بالدين والعاطفة الجياشة لما يحصل للمسلمين في المجتمعات الإسلامية والجهاد في سبيل الله، من خير كلام البرية. يقرؤون القرآن كما قال صلى الله عليه وسلم: لا يجاوز حناجرهم، أي ليس له أثر عليهم، لا يتمثلونه في حياتهم، فهم عققة لآبائهم وأمهاتهم، خرجوا على أولياء أمورهم، كفروا علماءهم، نبذوهم، فارقوا الجماعات وتركوا الجمع، وأصبحوا مشردين في الكهوف والجبال. ومع شدة عبادتهم لا ينفعهم ذلك عند الله عز وجل. وقد ذكر ابن عمر أنهم عمدوا إلى آيات أنزلت في الكفار فجعلوها في المؤمنين ثم استحلوا بذلك دماءهم، نسأل الله السلامة والعافية. ففكر هؤلاء الشباب وهؤلاء الطوائف التي نشأت في هذه الفترة قائم على التكفير، يكفرون الحكام ثم الحكومات ثم الذين يعملون في الحكومات من العسكر والأمن، ثم بعد ذلك سينطلقون إلى المدنيين وينطلقون إلى الناس، لأنهم يرون أن الذي ليس معهم فهو ضدهم وهو ليس على مذهبهم ولا على طريقتهم. لعلي أكتفي بهذا الإيضاح وأترك المجال لأخي الأستاذ الدكتور أبو عراد، فليتفضل مشكورا. يتضح لنا من مقدمة الأستاذ الدكتور يحيى بن عبد الله البكري أن الأمن الفكري يتعلق بسلامة الفكر وتصحيح التصورات الفكرية لدى الإنسان، حتى يكون السلوكيات الصادرة عن مثل هذه التصورات سلوكيات صحيحة تقود الإنسان إلى الإيجابية في الحياة وإلى بر الأمان. لمزيد من التعرف على الأمن الفكري يحدثنا سعادة الأستاذ الدكتور صالح أبو عراد حول مجالات الأمن الفكري ووظائفه، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلاة وسلاما على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. شكر الله لأهل الفضل فضلهم وبارك الله الجهود وسدد الله الخطى، ونسأل الله تعالى لأمتنا ولبلادنا ولقادتنا وعلمائنا وشبابنا وحماة وطننا وأبنائه المخلصين استمرار التوفيق والسداد ومزيد الهداية والرشاد. ونشكر القائمين على هذه المناشط الدعوية التوعوية الإيجابية المتنوعة، ونسأل الله لنا ولهم العون والتوفيق.
مجالات الأمن الفكري، طبعا طلب مني الحديث عن مجالات الأمن الفكري، ورأيت أن هذه المجالات مجالات عامة، ليس هناك مجال لوحده يختص بالأمن الفكري، لأن الأمن الفكري يطرق كل باب وله علاقة بكل مجال من مجالات الحياة وكل ميدان من ميادين الحياة. ولكن هناك ما يسمى بضرورة الأمن الفكري، وهي مرتبطة بمسألة المجالات، على اعتبار أن الأمن الفكري قضية حية نعيشها في واقعنا المعاصر، وتحظى باهتمام كبير على مستوى الفرد والمجتمع، وتستحق أن يعتنى بها على مختلف المستويات المحلية والدولية والأممية. فالأمن الفكري، ومن باب التعقيب على ما ذكره أخي الدكتور يحيى، يتمثل في إحساس المجتمع بأن منظومته الفكرية ونظامه الأخلاقي الذي يرتب العلاقات بين أفراده داخل المجتمع ليس في موضع تهديد من فكر متطرف وافد. وهذا معناه أن الأمن الفكري يعني سلامة فكر الإنسان وعقله وفهمه من الانحراف والخروج عن الوسطية والاعتدال في فهمه للأمور الدينية والدنيوية. وأخيراً فقد يقصد به، وهذا المعنى الذي يجمع عليه كثير من الباحثين، هو صيانة وحماية فكر أبناء المجتمع وثقافتهم وقيمهم وكل شأنهم من أي فكر منحرف أو دخيل أو وافد أو مستورد لا يتفق انغلاقاً أو انفتاحاً مع الثوابت والمنطلقات الرئيسة والأصيلة له. أما مجالات الأمن الفكري فكما قدمت هي مجالات شاملة، المفهوم شامل، والمجالات أيضاً تشمل جميع جوانب وميادين الحياة الدينية والدنيوية، إلا أن الأمن الفكري يعد من الركائز الأساسية لبناء الشخصيات والمجتمعات، فهو بمثابة العمود الفقري والمنطلق الرئيسي للأمن العام. يعني لا يمكن أن يتحقق الأمن العام للفرد أو للمجتمع إلا بالأمن الفكري، وفي مقدمة أنواع الأمن الفكري، وليس هناك غنى عنه لأي مجتمع من المجتمعات، فهو ركيزة أساسية تعتمد عليها جميع الدول قديما أو حديثا في بناء المجتمعات وتحقيق النمو والخير والرخاء والتقدم الحضاري والتنموي لأفراد هذا المجتمع. وهذا يعني أن الأمن الفكري مسألة جوهرية، ليست ترفا بحثيا أو إعلاميا، هي مسألة جوهرية ترتبط ارتباط وثيق بكل مجالات الحياة وتهم جميع الأفراد والفئات في المجتمع، وهو بعامة قضية مجتمعية رئيسة يجب أن تعنى بها جميع المرافق والمؤسسات التربوية والمجتمعية الرسمية أو غير الرسمية، وأن تسهم جميعها في تحقيقه على النحو الذي يكفل لهم الحياة الآمنة المستقرة، سواء على مستوى الفرد أو مستوى الجماعة. أما ضرورة الأمن الفكري فلخصته تقريبا في 5 نقاط أو قريبا منها. الأمن الفكري هو أحد مكونات الأمن العام للمجتمع كما سبق أن ذكرنا، بل هو أهمها وأساس وجودها واستمرارها، انطلاقا من كون الأمن هو النعمة التي لا يمكن أن تستقيم الحياة بغيرها. ولذلك كما نعلم جميعا أن الله سبحانه وتعالى امتن بهذه النعمة على كفار قريش في قوله تعالى فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. تحقيق الأمن نعمة عظيمة، نسأل الله جل وعلا أن يديمها على بلادنا وعلى بلاد المسلمين. أيضا قوله تعالى أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. وليس هذا فحسب، فقد جعل النبي صلى الله عليه وسلم من توفر له الأمن كمن حيزت له الدنيا كلها، فقد صح عن سلمة بن عبيد الله قوله صلى الله عليه وسلم من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده
عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا. وحتى يتحقق لنا الأمن الفكري، لأنه من السهولة أن نطلق التنظير الكلامي، لكن حتى يتحقق الأمن الفكري في مجتمعنا، في بلادنا، في واقعنا، لابد من 3 أمور. الأمر الأول أن نوجه الأنظار إلى العناية بالفكر الإسلامي الصحيح اللي هو المستقيم، الفكر المعتدل، الفكر الإيجابي، الفكر السوي، وتوفير كل أسباب حمايته وسلامته والمحافظة عليه صافيا نقيا، حتى لا يدخل معه غيره من الأفكار المستوردة أو الدخيلة. ثانيا العمل على رصد ودراسة كل ما من شأنه التأثير على سلامة الفكر الإسلامي الوسطي واستقامته واعتداله، بمعنى أن هناك جهات معنية لابد أن تعمل عملية رصد ماذا يؤثر على الفكر، لأنه إذا عرفنا الأسباب عرفنا العلاج. 3 العمل على معالجة أسباب اختلال الأمن بكل صوره في المجتمع بشكل متكامل ومترابط ومدروس، من غير فصل بين أنواع الأمن ولا تفريق بين تلك الأسباب. إذن العملية تحتاج إلى توجيه الأنظار، ثانيا رصد ودراسة ومعرفة الأسباب والدواعي، وأخيرا العمل على المعالجة الشمولية الكاملة المدروسة. الضرورة الثانية للأمن الفكري تتمثل في أن الأمن الفكري مرتبط بالمحافظة على الدين، وكما سبق أن ذكر أخي الدكتور يحيى عندما قال هناك الضرورات ال5، أولها الدين. فالأمن الفكري مرتبط بالدين، وديننا هو مصدر عزتنا وقوتنا وأساس تمكين الأمة في الأرض، ومصدر ثقافة الأمة، مستند علومها، معارفها، أساس العلو والتميز. وبذلك يكون الأمن الفكري حماية لهذه الركيزة الرئيسة اللي هي الدين. الأمن الفكري الصحيح يحفظ لنا بإذن الله الدين وتعاليمه ما يرتبط به في حياتنا. ثالثا الأمن الفكري مرتبط أيضا بالعقل، والعقل كما نعلم هو مناط التكليف، وهو منزلة الأداة التي يتم من خلالها الاختيار والتفضيل واختيار الأفضل وترجيح الأولى، وبه يكون الفرد صالحا أو العكس، وبه إذا صلح أو صلح العقل يتحقق الأمن الوطني والإقليمي والدولي، فهو آلة الفكر وأداة التأمل وأساس استخراج المعارف وطريق بناء الحضارات إلى آخره. لذلك كانت المحافظة على العقل وحمايته من المفسدات، وأبرزها المفسدات الفكرية، مقصد من مقاصد الشريعة. وسلامة العقل لا تتحقق إلا بالمحافظة عليه من المؤثرات الحسية والمعنوية. الضرورة الرابعة أن الأمن الوطني على وجه العموم كل لا يتجزأ، لا يمكن أن نقول أن الأمن يخص جزئية في الوطن وليس له علاقة بجزئية أخرى، وأي إخلال بالأمن العام للمجتمعات لا بد أن يسبقه من واقع تجارب الحياة إخلال بالأمن الفكري. فإذا حصل الإخلال بالأمن الفكري حصل الإخلال بالأمن العام على وجه الشمول، سواء كانت ذلك عن انحرافات السلوك أو مخالفات شرعية، مخالفات اجتماعية، مخالفات لما ألفه المجتمع، فيتهدد الأمن وينعدم الاستقرار. من أبرز تلك الانحرافات ارتكاب الجريمة بأي صورة كانت، كالإرهاب، العنف، حوادث القتل، التفجيرات وما في حكمها. ومما يؤكد أنه لا يمكن أن يتحقق الأمن العام والشامل لأي مجتمع من المجتمعات في غياب الأمن الفكري. خامساً أن الإخلال بالأمن الفكري يؤدي في النهاية، نسأل الله السلامة، إلى تفرق الأمة، تشرذمها شيعاً، أحزاباً، تتنافر القلوب، يجعل الله بأسهم بينهم، تذهب ريح الأمة، يتشتت شملها، تختلف كلمتها إلى آخر مثل هذه الجوانب. وكلنا نعلم أن من أعظم أسباب اختلاف القلوب وتفرق الصفوف حصول الخلاف العقدي، والخلاف العقدي من أبرز مسبباته انعدام الأمن الفكري
نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم إلى ما فيه الخير والصلاح، وأن يحفظ أمننا وأماننا وشبابنا وبلادنا. وأكتفي بهذا القدر، وشكرا لكم. شكر الله لك دكتور صالح. كم هو جميل ونحن في هذه الأمسية أن نستحضر كلمة رائد الأمن في المملكة العربية السعودية صاحب السمو الملكي الأمير نايف بن عبد العزيز رحمه الله تعالى وأسكنه فسيح جناته، في مقولته المشهورة: إننا مستهدفون في عقيدتنا وفي أمننا وفي شبابنا. وعندما نتكلم عن الأمن الفكري، فكما أننا نقصد التطرف المذموم الذي يقود إلى التفجير والتكفير، كذلك نقصد التطرف الآخر الذي يتعلق بالإلحاد والانحلال القيمي والانحلال الفكري الذي يقود المجتمع إلى الوقوع في أوحال الرذيلة والفساد الأخلاقي. لنتعرف على مزيد من القضايا المتعلقة بالأمن الفكري، يعود الحديث إلى فضيلة الشيخ الأستاذ الدكتور يحيى بن عبد الله البكري ليتحدث حول الجماعات المتطرفة وأساليبها للترويج لشبهاتهم المتعلقة بزعزعة الأمن الفكري للمجتمع. فليتفضل مشكورا. جزاك الله خيرا. لا شك أن المشكلة أصبحت مشكلة عامة، وهي مشكلة الغلو والتطرف والانحرافات الفكرية. تأثر بها الشباب والمجتمع والأسر، وأصبح لها تأثيرات سلبية كبيرة جدا على أمن المجتمع. فقد هدد المجتمع في أمنه وفي فكره وفي شبابه، وهو أغلى ما يملك. والبعض قد يتساءل: ما المشكلة؟ ما الأسباب التي أدت إلى هذه الانحرافات الفكرية لدى الشباب وإلى هذا التهديد الذي طال المجتمع بأكمله؟ من خلال التجربة لا يمكن حصر الأسباب في مجال معين أو في قضية معينة، فالبعض له أسباب نفسية دفعته إلى الانحرافات، والبعض ربما تكون أسباب اجتماعية، وربما تكون أسباب اقتصادية، وربما تكون أسباب عاطفية. يتأثر بما يشاهد في الإعلام من قتل وتدمير لمجتمعات المسلمين في الشام وفي العراق وفي غيرها من بلاد المسلمين، فتأخذه الحمية والعاطفة لنصرة إخوانه على جهل منه بمقتضيات الشرع وضوابط الجهاد وأحكام الشرعية ولزوم استئذان ولي الأمر في ذلك. ولا شك أن هذه الأسباب جميعها النفسية والاجتماعية والفكرية والاقتصادية، والبعض منها قد يكون سياسيا، كلها تأخذ الدين كستار، تأخذ الدين كستار. لكن إذا أتينا نفتش في خلفيات هذا الشاب المنحرف، قد نجد أن ليس له في الالتزام إلا شهر أو شهرين، وربما أقل من ذلك، ونجده بعد ذلك باشر إلى قتل أقاربه أو الاعتداء على ابن عمه وقتله، أو كما حدث في الرياض قتل الوالدة والشروع في قتل الوالد، وهذا من أعظم الجرائم وسببه هو الانحراف الفكري. فما الأساليب التي طرقتها داعش، وهي العلامة البارزة الآن بين الجماعات المتطرفة؟ داعش أصبح الكل يعرفها، ومنظمة القاعدة هي الأصل لنشأة داعش. ولكن من ينظر في التاريخ يرى أن هذه الجماعات لأنها على غير الهدى دائما تتشظى وتتفكك في تركيبتها، وينشأ من الجماعة الأم عدة جماعات، كل جماعة منها تكفر الجماعة الأخرى.
على سبيل المثال جبهة النصرة في سوريا وداعش في العراق وفي جزء من سوريا هي ترجع في الأصل إلى منظمة القاعدة التي أسسها أسامة بن لادن والتي يرعاها الآن الظواهري، أيمن الظواهري. هذه الجماعة الإرهابية أثرت أثراً بالغاً في حياة المسلمين بما عرضت مجتمعات المسلمين له من الحروب ومن البلايا ومن تسلط الأعداء على الأمة الإسلامية واستقصاد العمل الخيري في جميع المجتمعات الإسلامية ووصم الدين بالإرهاب، حتى أصبح المسلم إذا التزم بشعائر دينه الظاهرة وصم بالإرهاب. والسبب هذه الجماعات الغالية التي حذر منها النبي صلى الله عليه وسلم. أول أسلوب من أساليب هذه الجماعات المتطرفة في الترويج لفكرهم بين الشباب الاستدلال بأحاديث الملاحم والفتن والتلبيس بها على الشباب. النبي صلى الله عليه وسلم حدث ببعض الأحاديث التي هي من علامات النبوة والتي تحصل بعد زمنه صلى الله عليه وسلم، حتى أنه حدث ببعض الأحداث التي حصلت لصحابته بعد موته مباشرة، أخبرهم بها ولكن على سبيل التعريض. فحدثنا بقتل عمر بن الخطاب عندما قال حذيفة بن اليمان وسأله عمر بن الخطاب: أيكم يحفظ حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم في الفتن؟ قال: أنا يا أمير المؤمنين. قال: إنك عليها لجريء، فحدثني عن الفتنة. قال: فتنة الرجل في أهله وجاره وولده وماله تكفرها الصلاة والصوم والصدقة. قال: ليس عن هذا أسألك. قال: فما تسألني عنه؟ قال: أسألك عن الفتنة التي تموج كموج البحر. كل كلام تعريض على سبيل الإشارة. قال: يا أمير المؤمنين ليس عليك منها بأس، فإن بينك وبينها بابا. قال: أيفتح الباب أم يكسر؟ قال: بل يكسر. كان الباب هو عمر، فسأل التابعون حذيفة: أعلم عمر من هو الباب؟ قال: نعم، إنني حدثته بحديث ليس بالأغاليط. فلما مات عمر حصل الخلاف في زمن عثمان رضي الله عنه بين الصحابة حتى قاتل بعضهم بعضا، وقد أخبرهم النبي صلى الله عليه وسلم بذلك في غير ما حديث. فهذه الأحاديث منها حديث الملاحم التي تكون في آخر الزمان، وأنه سيكون هناك حروب بين الروم الصليبيين وبين المسلمين، ومن أن المهدي سيخرج، ومن أنه سيكون نزول المهدي وما إلى ذلك. هناك بعض الأحاديث الضعيفة التي روج لها هؤلاء وهي موجودة في الواقع. أنتم ترون لبس داعش العمائم السوداء وأعلامهم سود، لأنه ورد في بعض الأحاديث مدح هذه الطائفة التي تلبس السواد والتي تأتي من جهة خراسان، فظنوا أنهم هم، لأنهم أسسوا فكرهم ومنطلق خلافتهم هذه التي يزعمون أسسوها في أفغانستان، وأخذوا هذا الحديث شعارا لهم، وهو حديث ضعيف لا يصح. فروجوا به على الشباب أنهم هم الذين سيكونون على مقدمة جيش المهدي، وأنهم هم الذين سيعيدون الخلافة. الأسلوب الثاني استدلالهم بكلام أهل العلم بحسب أهوائهم وتنزيله على مرادهم وأهوائهم، واستغلال البيانات التي ينشرها بعض العلماء والدعاة والتغريدات التي تنشر على التويتر وغيره وتفسيرها بما يوافق أهواءهم. إذا كان كلام الله وكلام النبي صلى الله عليه وسلم لم يسلم من التأويل والتحريف، فهل يمكن أن يسلم كلام أهل العلم؟ فتجدهم يقولون العالم الفلاني أفتى أن الجهاد فرض عين، وعندما تأتي تنظر في كلامه تجده لا يتحدث عن الجهاد فرض عين، إنما يتحدث عن وجوب نصرة المسلمين بعضهم بعضا، وأن هذا واجب تأثم الأمة بأجمعها إذا لم تبادر إلى نصرة إخوانهم المسلمين الذين يضطهدون في مشارق الأرض ومغاربها. وهذا ولله الحمد تقوم به الحكومات، كل على قدر طاقته وما أعطاه الله عز وجل من فهم في السياسة الدولية.
ولله الحمد المملكة العربية السعودية بقيادة خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الأمين وولي العهد هم من أشد أنصار المسلمين الذين يضطهدون في مشارق الأرض ومغاربها، ويدافعون عنهم في المحافل الدولية، ويتبنون القضايا الإسلامية الكبرى. فهذا مجالهم وهذا واجب عليهم، ولكنه لا يجب على أفراد الأمة وعلى الشباب أن يتحملوا فوق طاقتهم ويدعون أن نصرة المسلمين واجب عليهم. أبدا، أنت تستطيع تنصرهم بالدعاء، تستطيع تنصرهم بالنفقة في سبيل الله عز وجل عبر القنوات الرسمية، هكذا. أما أنك تغامر بنفسك وتخرج إلى أماكن الصراع وتدعي أن ذلك فرض عين عليك وأنه واجب وأن العلماء قد أفتوا بذلك، فهذا انحراف فكري وتطرف وتنطع. لأن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر في الحديث أن الإمام جنة، أي ولي الأمر جنة وقاية يقاتل من ورائه، بمعنى أنه هو الذي يحشد الحشود والجيوش وهو الذي يعلن الجهاد. فلا يحق لأحد كائنا من كان أن يعلن الجهاد وفي عنقه بيعة لولي الأمر، لأن هذا منوط بولي الأمر. إن فعل ذلك فقد خرج على ولي الأمر وافتات عليه وأصبح من الخارجين. من أساليب هذه الجماعات استدلالهم بالأحاديث الصحيحة وليها، لي أعناقها ودلالاتها لتوافق آراءهم وأهواءهم، كما في حديث أطع الأمير وإن جلد ظهرك وأخذ مالك، وهو نموذج للدراسة سأتكلم عنه في آخر هذه النقاط. الأمر الرابع من أساليب هذه الجماعات لتضليل الشباب سوء الفهم لأحكام التعامل مع الوقائع والأحداث. أزمات كثيرة حصلت في المجتمعات الإسلامية، منها أزمة الخلاف بين المجاهدين في أفغانستان، وهذه قد لا يعني أدركها من كان في سني، وكما في قصة أزمة الخليج الثانية، وكما في قصة الربيع العربي، وأخيرا ما حصل في سوريا. للأسف الكبير وقع بعض الدعاة الكبار والمفكرين في التعجل والعجلة في تقييم الأحداث وعدم النظر الشرعي الرزين فيها وقياسها بمقياس الشرع، فتسرعوا ولم يعتبروا بالتاريخ، ووعدوا الأمة بالفوز وبالنصر وبالتمكين، وكان أن حصلت هناك نكسات عظيمة جدا للدعوة، وحصل نكسات كبيرة جدا للعمل الخيري، وحصل نكسات كبيرة جدا حتى للدعوة في أوساط غير المسلمين. تأثر الإسلام بسبب هذه الرؤى والأفكار، بينما نجد بعض العلماء الراسخين في العلم منذ أول وهلة وقالوا هذه فتنة نحذر الشباب من الخروج إليها. لماذا؟ لأنه راسخ في العلم يعرف أن هذه فتنة، وقد قالوا في الأمثال الفتنة إذا أقبلت عرفها العالم، فإذا أدبرت عرفها العالم والجاهل، لأنها تدبر بالبلايا والمصائب. ومن يشك الآن أن الربيع العربي هذا الذي يسمونه الربيع العربي أنه كان شرا على البلدان الإسلامية؟ ما أحد يشك الآن. تدمرت المجتمعات الإسلامية وتشتتت واستولى عليها الأعداء، وأصبح المسلمون يقتل بعضهم بعضا باسم الدين. لو صبروا على حكامهم هؤلاء الجورة الطغاة لكان خير لهم من الوضع الذي هم فيه. هذا أصبح أي عامي الآن لا يفقه في السياسة شيئا يأسى لما حصل في اليمن، ويأسى لما حصل في سوريا، ويأسى لما حصل في مصر، ويأسى لما حصل في تونس، ويأسى لما حصل في ليبيا. كان وضعهم قبل هذه الثورات أفضل بمئات المرات، والعراق كان وضعهم في زمن صدام أفضل ب100 مرة من الوضع الذي هم فيه الآن. إذا نزع الملك نزع الأمن من المجتمعات. الأسلوب الخامس البروز في الأحداث واستغلالها للنيل من نظام الدولة وسياستها الداخلية والخارجية، كما في حملة فك العاني التي حصلت في القصيم وغيرها في بعض مناطق المملكة، استغلها بعض المنحرفين فكريا للمطالبة بإطلاق سراح المعتقلين أو الذين عليهم قضايا إرهابية. وكانت المفاجأة أن بعض من قادوا هذه المظاهرات في القصيم قبض عليهم بعد ذلك، وكانوا ممن فجر وممن شارك في العمليات الإرهابية. وكما في تغيير نظام الهيئة عندما غيرت الدولة بالنظر للمصلحة للأمة وللمجتمع ككل نظام الهيئة وغيرته، شكك بعض هؤلاء في
الدولة وتوجهاتها المستقبلية رجما بالغيب وفسادا للطوية واستغلالا لهذا الحدث. الأمر السادس، أغفل أهل العلم، وهذا نعترف به، والدعاة وطلاب العلم، كثيرا من الشبهات التي حوتها الكتب، فلا يوجد لدينا قاعدة في الرد على هذه الشبهات. أبرزها هؤلاء المنظرون لهذه الجماعات المتطرفة الآن، فأصبحت فعلا بين يديهم شبهة لكن لا يوجد هناك ردود عليها، وهذا مما ينبغي الاهتمام به والرد على الشبهات التي في بطون الكتب التي استدل بها هؤلاء المنحرفون على جواز تكفير المجتمعات الإسلامية إذا لم يحكم حكامها بشرع الله عز وجل. الأسلوب السابع، إسقاط العلماء والرموز الفكرية والدعوية من أجل استغلال الفراغ العلمي والفكري. الأمر الثامن، الفراغ الروحي والعقلي والاجتماعي لدى كثير من الشباب. استغل هؤلاء المنحرفون فكريا وزرعوا في الشباب هذه الأفكار واستغلوهم في أعمالهم المحرمة من تكفير وتفجير وإرهاب. لعلي في النقطة الأخيرة أتعرض لحديث، وإن كان الكلام عندي يطول، لكن سأتعرض لحديث الذي ذكرت لكم: أطع الأمير وإن ضرب ظهرك وأخذ مالك. لماذا جعلته نموذج؟ أنا باحث أكاديمي متخصص في الحديث، وجدت أن هذا الحديث طرق في الإعلام وتكلم فيه أكثر من داعية وأكثر من مفكر، لكن للأسف تكلموا فيه بمنظور بعيد عن الواقع وعن معنى الحديث الفعلي، وفيه تهوين من أمر ولي الأمر حتى يتجرأ عليه الناس. انظروا قراءاتنا. سئل بعض الدعاة عن حديث أطع الأمير وإن ضرب ظهرك وأخذ مالك، وأنه يقمع الحرية وينافي حقوق الإنسان، فأجاب بجواب عام ابتدأه بقوله: كلام الأخت السائلة صحيح، بمعنى أنه تأول الحديث على ظاهر اللفظ، يعني فعلا تأول الحديث على ظاهر اللفظ أن ضرب السلطان لظهر الإنسان المسلم أن هذا طغيان وجور ونزع لحق هذا الإنسان الآدمي. سئل آخر أيضا عن الحديث نفسه فقال: الخطاب ليس للأمة، وإنما لو أن رجلا حصلت بينه وبين السلطان مظلمة فجلده على ذلك فهذا خاص بذلك الشخص، يعني ليس عاما في الأمة. سئل شخص ثالث كذلك فقال: هذا لا ينطبق على حكام هذا العصر، إنما على الحكام الذين يقيمون الحدود والجهاد. أول الحديث ينقض كلام هذا الداعية الأخير، لأن أول الحديث يقول: سيلي عليكم أمراء إنهم لا يهتدون بهدي ولا يستنون بسنتي تعرفون منهم وتنكرون، فدل على أنهم لا يقيمون الحدود ولا يقيمون الجهاد. هذه الشروح الثلاثة لهؤلاء الدعاة والمفكرين يقابلها شرح الشيخ ابن عثيمين رحمه الله، عندما سئل عن هذا الحديث قال: إن هؤلاء الأمراء قد يكونوا من الخوارج كما ذكر بعض السلف، ومع ذلك يجب على الإنسان أن يسمع ويطيع، أو كلام النحو هذا. لو عقدنا مقارنة بين هذه الشروح الثلاثة لهؤلاء الدعاة لوجدنا أن الشروح الثلاثة الأولى ينظمها خيط واحد، وهو تهوين جدار الولاية ولي الأمر، أن ليس له حق أن يضرب أحد أو يأخذ مال أحد، حتى لو أدى ذلك لتحريف معنى الحديث. الثلاثة هؤلاء حرفوا معنى الحديث، أو قرأوا معنى الحديث قراءة قاصرة من أجل أن لا يقروا لولي الأمر بظاهر معنى هذا الحديث. انظروا معنى الحديث فيما أرى أنا والله أعلم، أو فيما انقدح في ذهني، قد يكون صوابا وقد يكون خطأ. ضبط الحديث بالفتح وبالكسر: أطع الأمير وإن جلد ظهرك وأخذ مالك، أو جلد ظهرك وأخذ مالك. والمعنى: إن جلد ظهرك باطلا وأخذ مالك غصبا في سلطانه فاسمع وأطع. يعني ليس بالضرورة أن يكون ولي الأمر هو الذي جلدك أو أخذ مالك، صح ولا لا؟ ممكن يكون أحد اعتدى عليك من المواطنين، من الولاة، من القضاة، من أي أحد، وظلمك في شيء معين وأقام عليك تعزيرا وجلدك وأخذ مالك ظلما، فأنت تسمع وتطيع. المعنى الثاني أقرب من المعنى المذكور أولا، فليس هناك معنى للأمر بالسمع والطاعة
فهو ملزم به شرعا وعقلا لأنه مخطئ، وهذه عقوبة شرعية مقرة. يعني إذا أخطأ الشخص وعوقب بعقوبة تعزيرية من السلطان فإنه يسمع ويطيع. الحديث جاء في سياق الظلم، وليس هذا تقريرا للظلم، إنما دفعا للمفسدة. فعلى المعنى الأول، أي إن جلد ظهرك وأخذ مالك، أي اسمع وأطع استجابة للقضاء والحكم، وإن كان في حقيقته ظلما، فإن الحكم إنما يكون على الظاهر كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنكم تختصمون لدي أو إلي ولعل بعضكم يكون ألحن بحجته من بعض، فمن قضيت له بحق أخيه شيئا بقوله فإنما أقطع له قطعة من النار فلا يأخذها. ويؤيد هذا قول حذيفة راوي الحديث أنه لما احتضر أتاه أناس من الأنصار فقالوا له: يا حذيفة لا نراك إلا مقبوضا، فقال لهم: غب مسرور وحبيب جاء على فاقة، لا أفلح من ندم، اللهم إني لم أشارك غادرا في غدرته، فأعوذ بك اليوم من صاحب السوء، وفي بعض النسخ من صباح السوء. ثم ذكر حديث: كان الناس يسألون الرسول صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر. الشاهد أن هذا الحديث معناه أن الشخص قد يجلد ظلما ويؤخذ ماله ظلما، وهذا كثير، كم من الناس يتظلمون، لكن ظهر للقاضي من الخصم قوة حجته فحكم له، وحكم على ذاك بالضرب، وأنت في سلطان ذلك الوالي الذي هذا الحاكم يحتكم بأمره، فاسمع وأطع، لا تخرج عن الطاعة. هذا معنى الحديث. لماذا؟ ليبقى ولي الأمر والولاية معصومة من الخروج، لأنه لو قلنا بهذه التفسيرات لحق لمن ظلم أن لا يوافق على جلد ظهره ولا أخذ ماله طالما أنه يرى أنه مظلوم. لا، الحديث يقول أنت تنفذ الحكم، والحكم النهائي سيكون عند الله عز وجل. من أخذ مالا بغير حق أو جلد ظهر إنسان بغير حق اقتص منه يوم القيامة في الحساب. وأكتفي بهذا، هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جزيت خيرا فضيلة الشيخ يحيى بن عبد الله البكري. ننتقل في خاتمة حديثنا مع سعادة الأستاذ الدكتور صالح أبو عراد لنتحدث عن مسؤولية اجتماعية تقع على عاتق كبيرنا قبل صغيرنا، وذكرنا قبل أنثانا، ومتعلمنا قبل جاهلنا، وهي حفظ الأمن الفكري للأفراد والمجتمعات. ليحدثنا سعادة الدكتور حول دور المؤسسات المجتمعية في تحقيق الأمن الفكري للمجتمعات وللأفراد، فليتفضل مشكورا. بسم الله والحمد لله. حتى يمكن تحقيق الأمن الفكري في المجتمع لا بد أن يكون هناك ما يسمى بالمؤسسات الاجتماعية. يعني أين يمكن أن نجد الأمن الفكري؟ كيف نقدر نوفر مسألة الأمن الفكري؟ كيف يمكن أن نحصل على ما نسميه الأمن الفكري؟ فين نلقاه؟ الأمن الفكري ليس يعني علاجا نأخذه وهو فكر، مسألة تحتاج منا إلى أن يكون لها تطبيق، فهم أولا ثم تطبيق ثانيا. ولذلك لدينا في المجتمع ما يسمى أو ما يعرف علميا باسم المؤسسات الاجتماعية. والمؤسسات هي الأماكن أو البيئات أو الأوساط التي يتم فيها تربية الإنسان وتنمية فكره وتحقيق الأهداف المقصودة. من أبرز هذه المؤسسات الأسرة أو المنزل، وكلنا نعلم أن الأسرة هي مؤسسة إنسانية اجتماعية رئيسة تمثل الجماعة الأولى في حياة الإنسان، ولا يستغني عنها الإنسان في كل مراحل حياته، وليدا، رضيعا، طفلا، شابا، بالغا، راشدا، شيخا. ولذلك هي محيط تربوي كبير تستمر علاقة الإنسان به كما يقال من المهد أو من قبل المهد إلى اللحد وما بعد اللحد. ولذلك هذه المؤسسة والأسرة هي القاعدة، هي أهم المؤسسات الاجتماعية، وهي القاعدة لما بعدها
من المؤسسات. والأسرة لها أدوار كثيرة، يعني هي تحتاج أصلا إلى موضوع واسع، لكن لن نطيل في شرح أدوارها. هناك التربية الجسمية، التربية الأخلاقية، التربية التعليمية، التربية التوعوية، التربية الدينية، العناية بالجوانب النفسية، وأيضا التربية الاجتماعية. سأركز على مسألة الجانب الاجتماعي. التربية الاجتماعية لها علاقة وطيدة بمسألة الأمن الفكري. لماذا؟ لأن الأسرة يفترض فيها أن تضبط سلوكيات أفرادها، وأن تعرفهم بين فترة وأخرى بما يقعون فيه من أخطاء، أوجه القصور في التعاملات، العمل على تصويبها، تعديل الخاطئ منها، الحرص على تقديم النصح والإرشاد والتوجيه الصحيح الذي يبين ويحدد ما لهم من الحقوق وفي الوقت ذاته ما عليهم من الواجبات. إذن الأسرة هي المؤسسة الأولى أو الرئيسية التي يقضي الأبناء في أحضانها سني حياتهم الأولى، وتبقى مع المدرسة وغيرها من المؤسسات تربي وتوجه. هذه الأسرة بحاجة إلى مثقفة واعية تعرف دورها في تربية الأطفال ومعاملة الزوج، وهي أيضا بحاجة إلى أب صالح يعرف مسؤولياته تجاه أبنائه وزوجته، فيضفي على المنزل الاستقرار والهدوء، وبالتالي يشعر الجميع بالسعادة والاتزان الانفعالي، ليخرجون هم أيضا إلى الحياة بعقل سليم وجسم سليم وخلق قويم يدفعهم إلى النجاح وإلى خدمة أنفسهم وخدمة مجتمعهم. المؤسسة الثانية في المجتمع هي ما يسمى بالمؤسسات التعليمية، يعني المدارس، سواء كانت ابتدائية أو متوسطة أو ثانوية أو الجهات الأخرى مثل الجامعات، المعاهد، هذه كلها تسمى مؤسسات تعليمية. هذه المؤسسات تستقبل أبناء المجتمع على اختلاف المراحل، ومهمة هذه المؤسسات هي مسألة التعليم، والتعليم ودور حيوي وفاعل في عملية بناء المجتمع وتطوره والحفاظ على تماسكه. ولا بد لهذا التعليم من منهج، ولا بد أن يكون هذا المنهج مبنيا بناء يساعد على تحقيق الأمن الفكري. المؤسسات التعليمية دورها هو رفع مستوى الوعي الإيجابي وليس الوعي السلبي، الوعي الإيجابي عند أبناء المجتمع. وأكدت الكثير من الدراسات القديمة والحديثة أن هناك علاقة وثيقة بين المستوى التعليمي وإتيان السلوك الإجرامي. إيش معنى الكلام هذا؟ معناته أن كثير ممن يقعون في سلوك إجرامي تجد أن نسبة التعليم عندهم منخفضة، أو أنهم جهلة، أو أنهم لم يكملوا تعليمهم، أو أنهم تسربوا من مؤسسات التعليم، فلذلك مستوى التعليم والوعي لديهم منخفض جدا، ولذلك هم ألعوبة بيد الآخرين. وفي المجتمع السعودي على وجه الخصوص أثبتت الدراسات والبحوث الاجتماعية أن أغلب مرتكبي الجرائم على اختلاف أنواعها يتصفون في الغالب بضعف حصيلتهم التعليمية وانخفاض مستوى الوعي الاجتماعي لديهم. النوع الثالث من المؤسسات الاجتماعية هي المؤسسات الدينية والخيرية. طبعا هذه التسمية علمية، لكن نحن نسمي هذه المؤسسات في مجتمعنا المساجد أو الجوامع. هذه المساجد ولله الحمد عند الإنسان المسلم لها منزلة سامية ومكانة رفيعة في نفوس أبناء المجتمع، لأن المصلون يعني يؤمونها لأداء الصلوات 5 مرات في كل يوم وليلة، إضافة إلى صلاة الجمعة وما فيها من خطب ومواعظ ودروس. وبالتالي فإن منبر المسجد أو الجامع وسيلة مهمة للتأثير الفاعل والمؤثر في المجتمع. أيضا من المؤسسات التي تتبع هذه الجوامع الجماعات والهيئات والمنظمات الدينية والجمعيات الخيرية والجمعيات التطوعية وما في حكمها من الجهات التي تعمل لخدمة الوعي الديني. هذه المؤسسات على وجه العموم تؤدي
وظائف حيوية متنوعة من خلال ما يمارس فيها من عبادات ونشاطات، ومن خلال دعمها للفضائل وتحذيرها من الرذائل وغرس القيم، ووجود المساجد بأعداد كبيرة في المدن والقرى وقربها من الناس وترددهم عليها 5 مرات في اليوم والليلة، وما يتم فيها من توعية ومواعظ ودروس، وقيامها بعملية الربط الاجتماعي بين أفراد الحي، يجعلها مهيئة للإسهام الإيجابي في بناء شخصيات الأفراد. لأنه لا يمكن أن يكون مجتمع فيه مسجد وفي دروس وفي صلاة وفي مواعظ لا يمكن أن يخرج لنا مجرما أو قاتلا أو معنفا أو خارجا عن الدين أو خارجا عن القيم والعادات والتقاليد. من المؤسسات أيضا جماعات الرفاق والأقران، اللي هي البشكة والشلة والأصدقاء والزملاء، هذا كله والأصحاب. هذه جماعة الرفاق هم الرفقة والصحبة، والتي ينتمي إليها الإنسان في كل مراحل عمره. ترى من الخطأ الشائع أن جماعة الرفاق فقط للشباب أو للصغار، بينما كل إنسان منا له جماعة رفاق. كبار السن لهم جماعة رفاق، الأساتذة لهم جماعة رفاق، الأطباء لهم جماعة رفاق، المسؤولين لهم جماعة رفاق. لماذا؟ لأن كل إنسان يحاول أن يكون له من يرتاح إليه، من يعني يستوعب فكره، من يتحدث معه، من يشاركه همومه، من يشاركه تطلعاته. وكل مجموعة من هذه جماعات الرفاق لها فكر، لها سلوكيات، لها طباع، لها رؤية، لها نظرة، سواء كانت هذه الرؤى والنظريات وجهات النظر بطريقة مباشرة أو غير مباشرة. ولذلك كان من الضروري أن يكون جماعة الرفاق، يعني أن يحرص الإنسان على أن ينتمي، إما الابن أو هو نفسه ينتمي إلى جماعة تكون هذه الرفاق كما قال عليه الصلاة والسلام: حامل المسك ونافخ الكير. هذه الجماعة قد تعرف بالشلة أو الزمرة، الآن يسمونها جروبات، لأنه نفس معنى كلمة الجروبات، وأصبحت موجودة ولله الحمد. الجروبات معنا في الجيوب، الجوالات ممتلئة، تجد الأسرة الواحدة يجلسون في بيت واحد، لكن كل واحد منهم في جهة، واحد في الداخل، واحد في الخارج، واحد خارج الحدود، واحد في على نطاق محلي، واحد على نطاق دولي. لماذا؟ مع جماعته، مع مجموعته، مع رفاقه. هناك بعض جماعات الرفاق الشاذة من البداية، اللي يسمونهم أولاد الشوارع أو العصابات أو المجموعات المنحرفة، والآن ظهر نماذج نسأل الله السلامة. هذه من البداية، منذ أن ينتمي الفرد إليها وهو في طريق الانحراف، ولا يمكن أن يحصل لديه ما يسمى بالأمن الفكري، بل لديه الانحراف الفكري. هناك أيضا من المؤسسات اللي هي مؤسسات الإعلام والاتصال، وهنا يعني لابد أن نقف وقفة. مؤسسات الإعلام والاتصال يا أخوان، هو نقصد بها وسائل المرئية المسموعة المقروءة، أيضا شبكات الاتصال، لكن ليست القضية في أن نعرفها. قضية الخطورة في أنها يعني هي الآن من يربي أفراد المجتمع. لم يعد للأسرة الدور القوي، ولم يعد للمسجد الدور القوي، ولم يعد للمدرسة الدور القوي، ولا جماعة الرفاق. الآن أصبح من يربي أبناء المجتمع هي مؤسسات الإعلام، هي مؤسسات التواصل الاجتماعي، هي التي تربيه، وهي التي تقنعه، وهي التي توجهه، وهي التي يعني تسيره، كما يعني يستخدم الإنسان ما يسمى بالريموت كنترول. لماذا؟ لأسباب: أولا فيها طرق جاذبة، ثانيا لديها أكثر من وسيلة للمخاطبة، ثالثا تصل إلى كل عقلية وتخاطب كل عقلية بما يناسبها، رابعا متوفرة، لم يعد يحدها لا زمان ولا مكان، هي أصبحت تخترق الحدود وتتجاوز المسافات. أستطيع أن أقول أن هذه المؤسسات هي أهم وأقوى وأعظم وأكثر وأبرز وأخطر
الوسائط التربوية. لم يعد هناك أخطر من وسائل الإعلام وما شابه. طيب، اللهم صل على محمد. المؤسسات الثقافية والأدبية، هذه المؤسسات في المجتمع، ويقصد بها الجهات الرسمية أو غير الرسمية التي تعمل بنظام مسموح في المجتمع، مثل الأندية الأدبية، مثل جماعات الثقافة والفنون، تعمل على تثقيف أفراد المجتمع بطرق مباشرة أو غير مباشرة، منها المراكز الاجتماعية، منها المجالس الأدبية، المنتديات، المكتبات العامة، المتاحف، كل هذه يعني من المؤسسات الثقافية، ولها دور لأنها تبني فكرا وتغرس قناعات في الإنسان وتوجه يعني سير التفكير أو خط التفكير عند أصحابها. هناك أيضا المؤسسات الترويحية أو الترفيهية، مثل الأندية الرياضية، المتنزهات العامة، الحدائق، المسارح، دور السينما، الملاعب، المراكز الموسمية، المعارض، تجمعات التجارية، الملاهي، مدن الألعاب إلى آخره. هذه ميزتها أنه يمارس فيها أنواع مختلفة من النشاط الثقافي والترويحي والرياضي والاجتماعي والفكري والإعلامي إلى آخره. هناك أيضا من المؤسسات اللي هي أماكن العمل أو الوظائف، مؤسسات الوظيفة. هذه المؤسسات هي التي يلتحق بها الناس لممارسة عمل معين أو وظيفة معينة، وبطبيعة الحال فيها مجموعة أفراد، فيها جماعة رفاق، فيها فكر، فيها توجه. هذه المؤسسات وإن كانت أقل المؤسسات تأثيرا إلا أنها تجمع فئات مختلفة، منهم الكبار، منهم الصغار، منهم المتعلم، منهم الجاهل، منهم يعني الفقير، منهم الغني، فأصحاب مهن مختلفة. أخيرا لدينا المؤسسات الأمنية. هذه المؤسسات هي مؤسسات رسمية مسؤولة عن محافظة أو الحفاظ على الأمن الداخلي. هذه المؤسسات مهمتها توفير الطمأنينة والاستقرار لأبناء المجتمع، وتمثل مؤسسات هامة ومميزة في المجتمع. من أهم واجباتها العمل الجاد على توثيق الصلة بين منسوبيها وبين أفراد ومؤسسات المجتمع، من خلال مد جسور الثقة والتواصل الفاعل والإيجابي ومصداقية التعامل بينها وبين المؤسسات الأخرى. ويتمثل دور هذه المؤسسات بعامة في خدمة المجتمع من خلال المحافظة على أمنه وسلامته واستقراره، وأيضا العمل الرئيسي، الحراسات، البحث، التحري، تنفيذ الأحكام الصادرة عن السلطة القضائية. كل هذه من الوظائف الأمنية. ومن أهم وظائف مؤسسات الأمنية هي رفع مستوى الوعي الأمني بين أفراد المجتمع، لأن يكون الأمن في المجتمع مسؤولية مشتركة، ليست مسؤولية رجال الأمن فقط، بل هي مسؤولية كل إنسان موجود في هذا المجتمع، سواء كان من أبناء الوطن أو من الوافدين في هذا الوطن. ختاما أشكركم وأشكر من أتاح لنا هذه الفرصة للقاء بكم، وصلى الله وسلم على محمد. في ختام ندوتنا وأمسيتنا لهذه الليلة تعرفنا على أهمية الأمن الفكري، وأنه من خلاله يمكن للفرد أن يبني تصوراته، وأن يصحح مساره في حياته، وأن يصبح فردا إيجابيا فاعلا في مجتمعه. تعرفنا على مفاهيم الأمن الفكري ومجالاته ووظائفه، ثم تعرفنا بعد ذلك عن أبرز أساليب الجماعات المتطرفة في اصطياد الشباب فيما يتعلق بالأمن الفكري، ثم ختمنا الحديث حول دور المؤسسات المجتمعية في تحقيق الأمن الفكري. أشكر لضيوفي الكرام فضيلة الأستاذ الدكتور يحيى بن عبد الله البكري على مشاركته. أشكر كذلك سعادة الأستاذ الدكتور صالح بن علي أبو عراد على مشاركته وإثرائه للموضوع. أشكر لكم جميعا حضوركم لهذه الأمسية، شكر الله لكم، ونلتقي بكم في فعاليات أخرى. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. في خيمة أبهى، في خيمة أبهى، في خيمة أبهى الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية،
أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا بقلوب جاءتنا في خيمة أبهى الدعوية.